رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم फिर से पढ़ें युदअऊन ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء
قل اللهم مالك الملك قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء फिर से पढ़े, हमजा को प्रोमिनेंट करें। وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي من الحي وترزق من تشاء بغير حساب وترزق من تشاء بغير حساب بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء أولياء من دون المؤمنين ومن
يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا في شيء إلا عين की आवाज हमजा में नहीं आनी चाहिए. फिर से पढ़ें. वमन यफअल في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله أو تبدوه يعلمه الله تبدوه हा की जो पेश है इसको लंबा नहीं करें. फिर से पढ़ें. औ ويعلم ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض والله على كل شيء قدير يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني
فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم फिर से फत्तबिऊनी फत्तबिऊनी नून के साथ जेर के अलावा या भी है तो इसको पढ़ें फिर से फत्तबिऊनी वल्लाहु गफूरुर रहीम कुल अतीउ अल्लाह वर्रसूल فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته